اثنين وثلاثة وأربعة دي هي نفسه كده النيرف وبعدين جانجليون وبعدين كده شو ها؟ موز جانجليونيك وبعدين ماشي على السموث مصر. هنا في العصب الثالث قاعد هنا. يعني بادئ من هنا النيوكليوس بتاعته قاعد هنا. النيوكليوس دي بمثابة شنو ها؟ بمثابة شنو؟ بمثابة الانترميديو لاترال سيل بودي، السيل بودي اللي قاعد في الانترميديو لاترال هورن هنا. طالع منه نيرف مش كده؟ وإذا النيرف ده هو ذاته طالع بهذه الطريقة وهيجي له جانجليون هنا ويجي بعد ذاك بوست جانجليونيك بالنسبة لنفس الحكاية بالنسبة للسابع بالنسبة للتاسع بالنسبة للعاشر. ده كده عبارة عن شنو؟ ده عبارة عن شنو؟ ده عبارة عن سيمباثيك وده عبارة عن شنو؟ بارئيس. إذا سميناه سوراكولمبر وده سميناه كرينيو هنا شنو ها؟ كرينيو سيكل أوت. مفهوم ها؟ ده كلام بتاع اناتومي. بص ها بتاع ستراكشر بوريك انه الاشاره السيمباثيك طالع من وين والباراسيمباثيك طالع من وين. ليه الكلام ده اهميته شو؟ مره ثانيه بسرعه مره ثانيه بسرعه زي ما عملنا بسرعه. خلاص ايوه اخت الاسلام ايوه ممتاز. يا واحد قطع الشارع وربطه عربيه قطعت له السباينال كورد في الفقاره السادسه هنا. قطعت السباينال كورد اصبح الجزء الفوقي من السباينال كورد ماله؟ من الجزء التحت ما موجود مش كده؟ معناته كل الحاجات السمباثيك اللي قاعده تحت دي كلها حتكون شغاله ولا ما حتكون شغاله؟ ما حتكون شغاله لانه ما جايه هنا شو ها؟ ما جاء اشارات من فوق. دي الاهميه بتاعت الموضوع هنا. ولو كان المشكله حاصله في هذا المكان مثلا قطعت لك مثلا هنا ضربه مثلا جات في الدماغ او مثلا قطعه مثلا كانت هنا هتعرف انت بعد ذلك طوالي انه اللي قاعدين تحت لك كلهم هنا شنو ما حتجيب هنا شنو ها؟ الباراسيمباثيك الاشارات ما حتجيب. دي الفكره الاساسيه بتاعت الموضوع. واضح الكلام؟ فانت هتفهم الان انه السمباثيك نيرفس سيستم is thoracolumbar division. The parasympathetic nervous system is craniosacral division. Craniosacral division. And I have to admit this is one of the difficult subjects in physiology. يعني المحاضرات الاولانيه فيها مشكله صعوبه شويه فيها مشكله. And this is the craniosacral division عباره عن parasympathetic. يتكون الوجه بتاع مقارنه ما بين السمباثيك وما بين الباراسيمباثيك في المنشأ في الأوريين. That the sympathetic ها arises from ها thoracolumbar division of the spinal cord, if you like, thoracolumbar outflow. The parasympathetic nervous system is arising from the sacral 2, 3, and 4 segments of the spinal cord, as well as the 3rd, 7th, 9th, and 10th cranial nerve, and that's why we refer to as craniosacral outflow. That is the first point. The second point. خلي بالك بداية معك كويس جدا. كده داير اسأل سؤال. شنو المعلومة بتعرفوها عن السمباثيك نيرفس سيستم؟ داير واحد يقول لي أهم معلومة. أيوة أخت الإسلام. السمباثيك إنه يشتغل في وقت الخوف. Sympathetic is the system of emergency. الخوف ما ولا الإمرجنسي. ده شغل الخوف إمرجنسي. ها؟ الطوارئ. ده يمكن شنو الطوارئ يعني؟ الطوارئ دي كلمة سياسية، ده كلام علمي. ها؟ هذا شيء شنو الطوارئ دي يعني؟ الخوف ما طوارئ؟ ها؟ مو حالة إنه تكون مرتاحة. في حالة قلق مثلا. صدمة خطر. في أسد. خوف. ردة فعل. أسد خوف. خش الامتحان خوف. اكسرسايز ستريس امرجنسي. بتتخاصم مع انسان تعلي صوتك وهو يعلي صوته. هذه عباره عن شنو ها؟ مضطرب عندك مشكله تفكر فيها، ده كله عباره عن ستريس. الديت سيستم اللي بيكون شغال عباره عن سيمباثيك نيرفس سيستم. ده عباره عن سيمباثيك نيرفس سيستم. If the sympathetic nervous system is the system of emergencies. طوارئ ده اللي بقوله. تحارب مثلا محتاج لسمباثيك. The system of emergency. أما الباراسيمباثيك سيستم ايش تعرف عنه؟ localized system of relaxation. localized system. localized يعني شو؟ أنت لما تجي في الإمرجنسي
عايز تشغل قاعد تشغل كم اورجن؟ يعني تيجي في الامرجنسي عاوز تشغل عندك كم اورجن؟ كثير. مش كده؟ كثير جدا. عاوز تشاكل مثلا على سبيل المثال. عايز تزيد، عايز تلعب كوره مثلا، عايز تعمل اكسرسايز. عايز تزيد دقات القلب بتاعتك، مش كده؟ عشان تزيد القوه بتاعت الاندفاع بتاعت الدم. عاوز تزيد الكميه بتاعت الجلوكوز الجايه للمصل. عايز تفتح عيونك كويس جدا تكون شايف، عينك تبقى هنا شنوها كبيره، السودان يقول لك فتح عينك، ها؟ ده فيزيولوجي ممتاز جدا جدا، يعني كده دي حاجه بتاعت ايمرجنسي. خلي عينك هنا شنوها متسعه. عاوز تشغل الغدة العرقيه بتاعتك، يبقى عايز تشغل مور ذان هنا شنوها؟ مور ذان من سيستم. فالإمرجنسي عباره عن جنرالايز سيستم، ات از جنرالايز سيستم. سيمباثيك عباره عن جنرالايز، عايز تشغل اكثر من واحد. اما الباراسيمباثيك 200 تشغل الباراسيمباثيك. اديني مثال ها؟ تجي تاكل مثلا، عايز تاكل، اول ما تقعد في الترابيزه بتاعت الاكل انت بتشغل الباراسيمباثيك بس. ليه؟ لانك ما عندك اي شغله غير تشغل الجاي تراك بس. برين بس مشغول بالجاي تراك بس. معده والانتستين والسكريشنز تكون قاعد. عاوز تباس ووتر تخش الحمام تتبول. البرين ما عنده اي شغله انه يفضي البلاد. عاوز تباس ستول ما عنده اي شغله بس لوكالايز سيستم. عشان كده تلقاهم هنا شنوها؟ عباره عن سيكرال. الحتات كلها عباره عن هنا شنوها؟ عباره عن سيكرال مش كده؟ اما السمباثيك عباره عن جنرالايز سيستم، عايز تشغل مور ذان وان اورجن ات ذا سيم تايم. مش كده؟ الحاله بتاعت الخوف دقات القلب بتاعتك بتزيد. معناتها عايز اشارات ماشيه للهارت. في الحاله بتاعت الخوف العرق عندك بيزيد، عاوز اشارات ماشيه للسويت جلادز. في الحاله بتاعت الخوف الشعر بتاعك ما له شنوها؟ بتنطط، عاوز اشارات بتنطط الشعر انت؟ تقدر ما تقدر مش كده؟ عاوز اشارات ماشيه للشعر. في الحاله بتاعت الخوف داير تفتح هنا شنوها؟ عيونك كويس جدا، عاوز اشارات ماشيه للعين. في الحاله بتاعت الخوف عاوز كميات كبيره من الجلوكوز ماشيه للمصل عشان ما تشتغل. عاوز اشارات ماشيه للميتابوليزم. فلذلك السمباثيك عباره عن شنوها؟ عباره عن جنرالايز سيستم. عشان كده قوم رب العزه جل وعلا يعمل لك البري جانجليونيك نيورون بتاع السمباثيك صغير. لكن البوست جانجليونيك ماله؟ طويل. ليه؟ لانه لما يكون طويل يكون عنده احتمال انه يشيل اكثر من شنوها؟ اكثر من مصل واحده. ده ذاته يرسل اشاره اكثر من مصل. لكن لما كان الباراسيمباثيك لوكالايز سيستم يقوم رب العزه يعمل لك البري جانجليونيك هنا شنوها؟ لونج، ويعمل لك البوست جانجليونيك هنا شنوها؟ شورت. ليه؟ عشان ما يمشي لهذا المكان بس. وانت قاعد تاكل ما بتفتح الكتاب ولا بتقرا ولا اي حاجه، بس شغلك كله هنا في شنوها؟ في الجي اي تراك بس الشغال. تحرك عضلات البتاع ولا غير، واضح الكلام؟ فدي الحكمه من انه البري جانجليونيك نيرون في الحاله بتاعت السمباثيك ماله؟ شورت، والبوست جانجليونيك نيرون ماله؟ لونج. اما في الباراسيمباثيك البري جانجليونيك لونج والبوست جانجليونيك هنا شنوها؟ شورت. فدي بتاخذها من المساله بتاعت اللوكاليزيشن. ودي بتاخذها من المساله بتاعت شنوها؟ بتاعت الجنراليزيشن. كونه جنرالايز يبقى حتما لازم يكون البوست جانجليونيك سمباثيك نيرون ماله؟ لونج. ليه يكون لونج؟ عشان يكون عندي فرصه يمشي لوحدات متعدده. وين اعلى درجه من السمباثيك ستيميوليشن تصيب البني ادم؟ What is the maximum degree of sympathetic stimulation can be encountered by human being? بالعربي ماشي فايده، ما فايده. ها nobody knows؟ 200 اقصى درجه يكون عندك فيها sympathetic stimulation عالي. 200 لا 200 ايش؟ 200 انت قبل كده اقصى انت خليك 200 انت اقصى درجه بتاع السمباثيك ستيميوليشن تمرت في حياتك 200. اي وقت الاسلام؟ يوم تقوم الساعة. يوم تقوم الساعه. يوم القيامه. وش الدليل؟ فاتحة سورة الحج اللي هي ترى الناس سكارى وهم سكارى لكن وتضع كل ذات حمل حملها، بس ما مباشر. في دليل في الفيزيولوجيا وفي القرآن الكريم. وإذ زاغت الأبصار دايليتيشن بتاع العين.
وبلغت الغلو الحناجر زياده في ضربات القلب. واحد ثاني كمان اقوى، لكن اقل في القوه وده متوسط، وواحد كمان اقوى. قرآن ده ها بصورة النازعات. ها؟ قلوب يومئذ أبصارها زيادة في ذكاء القلب وبلاتيزم 20. That is the maximum degree of sympathetic stimulation occurs at the day of resurrection. Day of resurrection is يوم القيامة. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى ساب لك البوست جانجليونيك نيرون معلوم ها بين الوضع عشان تمشي لحتات كتير جدا، لكن ده سابوا لك شنو ها لوكالايز. طيب لو ده كان جنرالايز بيستهلك طاقه ولا بيضيف طاقه للبودي؟ يبقى ده كتابوليك. ولو ده كان لوكالايز بيستهلك طاقه ولا بيسحب طاقه؟ يبقى ده كان انابوليك. ممكن تعيد السبب لانه ليه هذا طويل؟ ها؟ ليش؟ ليه هذا طويل؟ ولا ياخذ الاسلام.